السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في قناتي قناه خيره. اليوم ان شاء الله واحد الوصفه غنقدمها لكم، نشوفوها مع بعضياتنا، اللي هي الفول مشرمل مع الحامض مصير والزيتون والبصله. نشوفوا الطريقه، ندوزوا للمقادير وطريقه التحضير. كنحتاجوا الفول يكون مازال طري، ما يكونش واقف، يكون مازال طري. كنحتاجوا واحد جوج الفصوص ديال الثومه يكونوا كبار، راني حكيتهم. ربع حامضه مصيره. البصله من الاحسن تكون الا كانت عندكم الخضاريه، لان كتجي معاه زوين. قزبر ومعدنوس. كاس صغير مخلط ما بين زيت العود والزيت العاديه. الزيتون. شويه الملح. العطريه كنحتاجوا شويه ديال التحميره. البزار. الكمون. الخرقوم. سكينجبير. ندوزو للطريقه. نجيبو الطنجره، غندير فيها بعدا البصله حتى تنزل شويه، تذوب شويه. قزبر ومعدنوس. ثومه. معلقه ديال التحميره. البزار. الكمون. سكينجبير تا هو. الخرقوم غبره. وغنزيد عليهم الحامض مصير، نخليه حتى تهبط البصله شويه، عاد نديروا الحامض مع منين نرميو الفول والزويته ديالنا، ونحطوا كلشي يتشحر فوق البوطه حتى يهبط مزيان. عاد نديروا الفول والزيتون والحامض، نقطعوه طريفات صغار، نديروا كلشي يهبط فوق البوطه يتشحر ونطلق. نضيفوا شويه ديال الملح. بعد ما تشحرات البصيله غادي نلوحوا عليه الفول. صافي نديرو داك الحامض مصير والزيتون، ونزيدو عليه شويه الماء ونسدو عليه صافي، ونخلوه يطيب على خاطرو حتى يطيب ونطلقه. ها هو الشكل النهائي ديالو الاخوات. ها هو بعد ما طاب، شرب لاصوص ديالو مزيان، راه كتجي عاقد صافي. وزينته بشويه د الحامض مصير، والحرور اللي بغا يديروا انا راه درت غير فلفله مرقده صافي. هذا هو الشكل النهائي ديالو، نتمناه يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. بالصحه والراحه، نتلاقاو ان شاء الله بفيديو جديد. تبارك الله عليكم.